انتوا جبتوا او المنيا يتعاقد مع كابتن علاء نبيل، وده اسم كبير طبعا في التدريب من مدرسة كابتن محمود الجوهري. فعلا. واحنا بنتساءل مثلا كاعلاميين او حتى الراجل في الشارع يقول انا بجيب مدرب باسم كبير وعايز اجيب لعيبه على حسب طلبات المدرب من من اللاعبين اللي مارسوا او لعبوا قبل كده في الدوري الممتاز، وانا فريق او نادي ما عنديش امكانيات خالص. انا كنت بدي مدرب 2000 ونص، وكنت بدي اللعيب اللي هو بياخد يعني كان بياخد 17000 جنيه في السنه. هجيب فلوس منين للناس دي؟ هو طبعا بداية طبعا أنا يمكن بشكر من خلال البرنامج كابتن علاء نبيل، نجم من نجوم كرة القدم سواء في الدوري الممتاز أو منتخبنا الوطني، وكمان عمله مع المنتخبات الوطنية المصرية المشرفة. راجل حصل على وسام الجمهورية لأكتر من مرة، حصل لمصر مع الكابتن محمود الجوهري على بطولة الأمم الأفريقية في بوركينا طبعا لا فاسو اسم ما حدش يختلف على اسمه. فطبعا كون ان هو يقبل ان هو يكون بين ابناء المنيا وبين اخواته في المنيا ويقود الدفه الكرويه لنادي المنيا، فده شيء طبعا احنا طبعا بنشكره عليه. ونادي المنيا طبعا نادي كبير ونادي له تاريخ، تمام. فنتمنى ان هو يخرج من عندنا من نادي المنيا يطلع زي الكابتن حسن شحاته كده، صعد بالمنيا وعمل انجازات حلوه مع المنيا، كان وش المنيا حلو عليه. نتمنى ايضا الكابتن علاء ان احنا نكون وشنا حلو عليه، لان هو دي تجربه بعد عودته طبعا. طب هو كابتن علاء عارفين انه مضحي بجزء تدريبات مع من راتبه المنتخبات لنادي المنيا. انما اللاعبين هتجيبوهم منين؟ انتوا في اسماء، حتى قول لحضرتك للساده المشاهدين الاسماء اللي ممكن هو طبعا يعني انا خليني اقول لحضرتك من البدايه الكلام اللي يمكن ناس كتير جدا داخل نادي المنيا الرياضي بيهمها في المقام الاول ان النادي المنيا ده بعد ما صعد للدوري الممتاز وتواجد في الدوري الممتاز ان هو يكون متواجد بشكل يليق بنادي المنيا. ما ينفعش ننزل تاني بعد ما طلعنا 16 سنه. تمام. والصعود يعني ما كانش من فراغ.